بصوا يا جماعه، الاول كان فلفل اخضر كده اهو، اخضر. بص المرحله دي دبل كده، بعدين اللون بقى احمر كده اهو اهو، وبعدين نشف كده زي ما انتم شايفين كده. اهو يا جماعه، هو كده بقى شطه اهي، انا فرمتها. وصلت المرحله دي ازاي هوريكم دلوقتي. هو كان فلفل كده اخضر، بعد كده احمر، وبعد كده نشف زي ما انتم شايفين كده بقى بالشكل دوت. بعد ما نشف الخطوات بتاعت الشطه دي، الشطه دي اللي بنشتريها من بره ساعات ما بتبقاش نضيفه، بتبقى كلها تراب وطوب. انما احسن حاجه ان احنا نجيب الفلفل الاخضر او الاحمر ونسيبه، لو كان اخضر بنسيبه شويه عشان يحمر، وبعد كده ايه بنسيبه لما ينشف بالطريقه دي كده، يعني هو بيبقى بالمنظر ده. بعد كده ايه بنسيبه لما ينشف كده، ونروح جايبين الكبه زي ما انتم شايفين المنظر ده كده اهو. انا حطيت الكميه اللي انا كنت منشفاها في الكبه، هو بيقل بعد ما بيبقى الكيلو كتير، بيقل بيبقى حبه قليلين يعني. تعالوا معايا نعمله ازاي. انا دلوقتي حطيتهم في الكبه زي ما انتم شايفين كده. طحن ناعم في ان شاء الله ما بياخدش وقت وتبقى حاجه نظيفه. زي ما انتم شايفين اهو. انا كده افضي الكميه اللي انا عملتها، هي بتطلع كميه قليله بس بتبقى نظيفه وحاميه جدا حسب نوع الشطه اللي انت جايباه اهو. بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله، حاجه نظيفه وسهله جدا، مش بتاخد وقت يعني انت دوبك بتجيبي الفلفل اذا كان اخضر بتغسليه وتسيبيه لما يحمر. هو لو اخضر وسبتيه شويه هيحمر، وبعد كده لو هو احمر برضو بتغسليه وتسيبيه لما ينشف ويبقى فلفل قرون ناشفه كده زي ما انتم شايفين اهو. شوفوا انا عملت اهو الشطه عامله ازاي، سهله جدا. باخد الكميه اللي انا عملتها اشيل منها اللي هي الماء اللي ورا، وبحطها في قلب المطحنه بتاعه الخلاط، واضرب ضرب الاول متقطع، وبعد كده بروح ضرب يعني اطحنه جامد يعني تبقى شطه ناعمه اهو زي ما انتم شايفين. وانا جبت علبه ايس كريم كانت عندي، بنتي بتاكل الايس كريم، فانا بشيل العلب بتاعتها عشان ممكن احتاجها احطها في حاجه تبقى ليها غطشان وكده اهو. زي ما انتم شايفين انا غطيت اهو، الغطا ده محكم برضو، محكم الغلق اهو. قفلت كده الكميه اللي انا عايزاها، اطلع اخد المعلقه او اخد اي حاجه انا عايزاها من الشطه دي اي كميه، وبعد كده اقفل عليها تاني اهو زي ما انتم شايفين اهو. وتشيلها بقى بعيد عن الاطفال عشان ديت ما ينفعش طفل صغير يمسكها، لان الشطه طبعا حاميه تيجي في عينيه يشمها كده يعني اهو. كميه كلها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.